ماتت الله يرحمها. والله لو أقول للحق أختك لا عندك بتاكل بندقة بمعبر فوق قلبك تطعم بالبارد فوق لسانك، سمعت ولا لا؟ وش تذبحني يا خف يا شهيد؟ ايوه بذبحك والله لو ذبحك خس ذبحك. يا ساتر يا ساتر والله كعبك تذبح يا شهيد. أصخر سمع في التلفزيون أنك بعد ما أحرقتني ورقصت كالشيطان فوق رفاتي وتركتني للذاريات تذرني وحدا لعين الشمس في الفلوات أتظن أنك قد طمست هويتي ومحوت تاريخي ومعتقداتي عبثا تحاول لا فناء لثائري هلك القيامة ذات يوم آتي.